عم ذن البنات بنات وعيالي يجون ويقعدون، قالوا وياهم الشايب، قلت لهم ولكم الشايب. عرفت؟ صار هذا الحال انه صارت مساجلات شوية، شعب بعضهم ما بعض اختلفوا شيخ. نعم. بعضهم هم ببطنهم عشيرتهم اختلفوا ويا القليط واختلفوا ويا الكذا، والقليط سوى لي كتاب، امور كثيرة ما تخصكم انتم، لكن انا في بواقع الطلابه بيني لبين شعب، اخواني شعبهم، وعندي علاقة طيبة بيهم، بزعمائهم وبعشيره شعب كلها بقبيله شعب، واستحي منهم ويستحون مني. لكن تعسروا بالتسديد. هسه الناس خو ما كلها مثلك ومثلي يعني، تعرف ها؟ الزلمة جاي اللي جاي وصار هذا الحكي. انا ضمن قوانين العشيرة اللي مخليها عندي، الله وكيلك ومحمد كفيلك، وحده منهم فقرتين انا جمعت البوزيد وسولفت.